إلى محمد الصيعري مع الأمير العيناوي. سفيان رحيمي. سي سفيان زوين بزاف كابتن خليفة. اي والله. مباراة جماهيرية، العين والأهلي المصري. خذ مباراة عاد الحين، الناس كلها تتكلم عن المباراة بعد صفارة النهائي. نرجع نتكلم عن سفيان. 12 دقيقة حضر من خلالها الحسم مباراة بعد ما كانت متذبذبة تتراوح بين عودة لأوكلاند وبين فرص ضائعة للعين. خلص الأمور الحاسم سفيان. أسامة سفيان مثال اليوم أصبح مثال يحتذى في داخل الملعب وخارج الملعب قبل داخل الملعب. يعني اليوم التواضع اللي هو في حسن الخلق اللي قاعد يبديه مع الجمهور مع الجميع. يعني هذه اللاعب اللي لما تقول يعني لاعب أداء وأخلاق ومن جميع النواحي. وخلاص سفيان أصبح يعني لاعب. شوف التحرك بين 5 يعني تشوف بين 5 مثل أي 5 يعني شوف العدد. أنت شوف شلون التحرك في إحساس اللاعب. حط المدافعين اثنينهم في ظهره وركن الكرة في الزاوية يعني بكل سهولة بكل أريحية. ف يعني العرضية من سالمون البديل الأول. العرضية ممتازة. بس سفيان يخليك أنت إذا أنت مو بصانع ألعاب تصير صانع ألعاب إذا تلعب مع سفيان، لأن تحركاته يسهل لك. أنا يعني شاهدت تحركاته دائما تحركاته يعني يتعب أي مدافع، يتعبك وينطلق عنده انطلاقة قوية. شوف هذه اللقطة نفس الشيء. شوف الذكاء أخر روحه سفيان، كان ممكن يكون في التسلل. شوف التوقع الحين شلون رجع سفيان. توقع ان اللاعب بيحطها في هذه المنطقه. شوف المدافع راح قدام سفيان رجع عنه وهني هدوء وبروده الاعصاب. اسامه في شغله اليوم يجب ان نشيد فيها على الهاله اللي صارت على سفيان والعروض اللي جات من جميع العالم من كل العالم والمستوى اللي طلع فيه في الاولمبياد. اصبح نجم عالمي. ما تاثر بهذه كلها، رجع بنفس حلوة، رجع بنفس الشغف، بنفس العطاء. اليوم شفنا بس على اساس انه اقول لك ان سفيان اليوم اصبح نجم عالمي. بعد المباراة شفنا لاعب اوكلاند مهزوم 6 خذ فانيلة سفيان ولبسها داخل الملعب وكان قاعد يضحك مع زملائه فرحانين انه هو قدر يحصل على فانيلة سفيان. فهذه يرويك اليوم النجم اللي احنا اليوم عندنا موجود في دورينا انه وصل لاي مرحله من التالق والبروز. وانت الصادق هو فضل نادي العين على كل بالضبط هذه اللي شالينها له وبنفس حلوه على فكره. ما زعلنا هو ما طلع ما زعلنا. كان ممكن ياخذ اكثر برا. لكن لان سفيان يعني يحفظ معروف العين طيب. على مدى السنوات الثلاث الماضيه. نعم. والوصول إلى هذا المستوى المذهل من هذا اللاعب ما كان ليتأتى من دون الاهتمام الكبير بداية من القيادة العيناوية. وهذا ما يأكد سفيان في كل حديث له. صحيح. الاهتمام، الدعم الكبير، صحيح. المتابعة الشخصية من سمو الشيخ خزاع بن زايد بالضبط. آل نهيان، نائب حاكم أبو ظبي، نائب رئيس نادي العين، رئيس مجلس الإدارة. وأنت تعرف اهتمام شخصية بحجم سمو الشيخ خزاع كيف ينعكس بالضبط. على مردود لاعبين نادي العين. بالضبط. وهذا شلها ان هذا كان جميل. قال ما بنساه طالما هذا الاهتمام وهذا الرعايه وهذا الكرم كان موجود. مستحيل افضل نادي اخر عن نادي العين حتى لو كانت المبالغ كبيره. عشان كذا هو ريح نفسه وريح نادي العين ومسؤولين نادي العين. وعشان شيء هو ما يعني الماده انا طبعا ما بي أبالغ كثير في الوصف، لكن هو ما فضل المادة على نادي العين. هذا أهم شيء في الموضوع. اختار نادي العين وأعتقد أنه بيكون في الأيام القادمة. أنا أعتقد يعني في المباريات القادمة لما نتحدث عن نادي العين وتاريخ نادي العين، هذا واحد من النجوم التاريخيين صحيح اللي مروا في تاريخ هذا النادي العريق. وسفيان يعني ما حقق في دوري أبطال آسيا وما يواصل حتى من تسويق لدوري الإمارات والدوري أدنك للمحترفين، ما قدم مع أسود الأطلس هناك في الأولمبياد، وما ينتظر منه من المغاربة نفسهم مع المنتخب المغربي في الاستحقاقات القادمة. تسويق لا يقدر بثمن لدورينا لكرتنا، لما من الممكن أن
تصل أنديتنا بلاعبيها من مستويات ومن قدرات ومن تأثير في مختلف المستويات. بالضبط. في لاعبين على فكرة، في مقولة في كرة القدم لما يذكر التاريخ ويذكرون اللاعبين يقول لك هؤلاء مروا من هنا. هو ما بينطبق عليه هذا. لا طبعا ما بنقول مروا من هنا، لا بنوقف كثير. هذا بنوقف كثير بنوقف وايد كثير، وبندخل في التفاصيل وايد، وبندخل في الجزئيات الصغيرة وايد، وبندخل في نعم المثل بنتكلم عنها بشكل بارز وبشكل ملخص، بشكل مفصل ومسهب. احنا لاعبين ما بندعي المثاليه، صح. يعني احنا اذا تجيك عروض تبي تروح، بس المعامله اللي لقاها سفيان قبل لا تجي له هذه العروض تدخلت في قراره. صحيح. لو ما كانت المعامله اللي لقاها سفيان قبل لا يتألق في آسيا مثل المعامله اللي قاعد يتعامل معاها فيها نادي العين، صدقني يروح. احنا لاعبين، احنا في النهايه لاعبين وبشر، والمال والمغريات مغريات، يعني ما سموها مغريات. اي لكن اذا انت تحب مكان من قلبك صعب تركب بسهوله. اللي مر فيه سفيان احنا كلاعبين ترى مو سهل ان انت تحصل هالمغريات وتختار البقاء بهالروح. نحن نثني على سفيان لان سفيان يستحق الثناء، ونثني على سفيان لان نعرف ان سفيان لا يغتر بالثناء، وان هذا الثناء هو محفز له لما ينتظره مع العين ومع المغرب، والطموحات كبيرة والآمال كبيرة والتطلعات جدا كبيرة. مشاهدينا الكرام، إلى محمد الصيعري مع الأمير العيناوي سفيان رحيمي. شكرا للزملاء. معنا نجم نادي العين بكل تأكيد المغربي سفيان رحيمي. أبو أمير، أول شيء مبروك. الله يبارك فيك. ومباراة الحمد لله وصلنا، ولكن بكل صراحة نحن صعبنا المباراة على أنفسنا. تتفق معي ولا لا؟ أيوة أتفق معك. هي المباراة في أول المباراة كانت شوية سهلة، بس يوم دخل عنا الجول الأول شوية بعتر الأوراق المدرب وبعتر أوراق الفريق، بس الحمد لله الأهم من هالشيء أن أغلبية اللاعبين المهمين سجلوا اليوم وخذوا ثقة، ونتمنى إن شاء الله أن المباريات القادمة أن ندخل بكل قوة وبكل تركيز إن شاء الله. مباراة جماهيرية، العين والأهلي المصري. خذ مباراة عاد الحين الناس كلها تتكلم عن المباراة بعد صفارة النهائي. صراحة بتكون مباراة كبيرة، خصوصا نلعبها في دولة إفريقية وفي القاهرة، بيكون حضور جماهيري، جمهور الأهلي وكمان جمهور العين. قبل المباراة يقولون لازم نتأهل عشان نروح للقاهرة. بتكون مباراة كبيرة بين فريقين، ونتمنى إن شاء الله أن العين يحقق نتيجة إيجابية ويتأهل نصف النهائي إن شاء الله. سفيان، خلينا نتحدث بكل صراحة. مع المشاركة التاريخية للعين في كثير من البطولات، هذا الموسم هو موسم تاريخي، هل المداورة هذه يجب أن تكون حاضرة ويتعود عليها جمهور العين؟ صراحة لازم يتعود على أي واحد، لأن بيكونون مباريات وراء بعض، ولازم كمان احنا اللعيبه لازم نجهز انفسنا. في مرات تكون على الدكه، وفي مرات لازم الوقت اللي يعطيك المدرب، يعني يقدر يعطيك مثلا 5 دقائق لازم تكون انك مركز فيها. انا اشوفها بتنفع الفريق، وانها تكون اكثر تنافسيه بين اللاعبين، ونتمنى ان شاء الله ان كل لاعبين يؤدون اداء احسن وتكون تنافسيه، علشان يكون فريق العين فريق تنافسي وفريق قوي. سؤالي الأخير يا أبو أميرة، اللهم لك الحمد، إبداع، لاعب سوبر في آسيا، هداف المسابقة، هداف المنتخب المغربي في الأولمبيات، وين ما أي مكان تلعب، وأعرف أنك أنت تحترم المدرب وتحترم قراراته، بس شخصيا أنت وين تشوف نفسك؟ جناح، قلب هجوم؟ أنا وين محتاجين المدرب؟ لا نحن عارفين بس كلاعب شخصيا. كلاعب شخصيا المدرب يعني يوم ينزلك في مركز وأنك تبرز فيه، خلاص أنك لازم تستمر فيه أو تلعب. أنا الحين إذا لعب جناح بكون زين، إذا لعبت مهاجم بكون زين. أنت وين راحتك؟ والله راحتي في الهجوم كله. تحب التسعة أكثر من الجناح؟ الهجوم يعني 9 وينجر ما عندي أي مشكلة. أنا اوريدي مركزي الأول هو مهاجم صريح، بعدين جناح،
لان الحين اذا تشوف المدرب يركز عليا كمهاجم، انا احترم قراراته. الحمد لله انا الحين انا اوكي في مركز مهاجم ومسجل اقوال كثيره، خلاص انا نشوف المدرب وين ما يلعبني بلعب. يا اخي الله يوفقك في اي مكان تلعب. حبيبي تسلم. جوهرة العين بكل تأكيد مشاهدينا الكرام، سفيان رحيمي متحدثا لأبو ظبي الرياضية. نعود للزملاء من جديد في الاستوديو. بارك الله عليك سي سفيان. زوين بزاف كابتن خليفة. اي والله حتى تصريحه جميل. يعني يقول لك انا بديت مهاجم ووضعت في مركز الظهير وايضا نجحت فيه، لذلك